السلام عليكم الشباب والشابات. حنا في واحد البلاصة زوينه، كاع المغاربة كتعجبهم، خصوصا فهمتيني الشراميل السبعاتون كدا كيموتوا على هذا الشيء. وبطبيعة الحال راكم شفتوه من ال titre، بلا ما نبقى نقول لكم رانا في l'Italie وكدا. هادي يلاه ندير لكم داكشي ديال دوغا. انا حاليا في l'Italie. صراحة ال décision باش نجي لهنايا كنت دزت بالزربه. انا هنا اليوم البارح قطعت ال ticket، البارح قلت غنمشي لهنايا، ما حسنت ما وجدت ما درت حتى شي حاجة، جيت على الله كالعادة. واحد ال quick description على فين انايا. هادي واحد البلاد فهمتيني كيعجبني كيفاش دايرة في الخريطة، دايرة بحال الصبيبيط، معروفة بواحد ال plan اللي هو فيها المغاربة بزاف. خويا المغاربة ما اختاروا حتى بلاصة. معروفة اهم شخصية واللي انا اصلا adopté اللي هي بينوكيو. هاد الناس هادو هما اللي اول مرة بان عندهم بينوكيو. واقع الا خفت ما نكذبش، بينوكيو طالياني، ولكن انا ماشي طالياني، انا بينوكيو مغربي. Anyways الشباب، حنا في l'Italie في مدينة ميلان. الدريات صعيب describe ميلانو و l'Italie en général، صعيب تقولها فهمتيني في كلمات صغارين، لحقاش عندهم واحد التاريخ ماشي غير عريق وعريق. بطبيعة الحال اخترعوا بزاف ديال اللعيبات، اخترعوا الباتريات، اخترعوا بيتزا، اخترعوا واقيلا داك اللازانيا وداك التخربيق ديالهم كامل، اخترعوا واقيلا هما اللي اخترعوا البانكات، نمسخة الوالدين هاد. واخترعوا واحد اللعيبة واحدة اخرى اللي مهمة بزاف اللي هي النظارات، وبهم كنشوف وما اخترعوهمش كون ما كنشوفوا حتى وزه دابا. واللعيبة مهمة واللي تا هما اخترعوها وفهمتيني خص ضروري نبداو بها الصباح، اللي هي واحد القهوة، اللي هي واحد الاسبريسو، وشوفوا الاسبريسو ديالهم كي داير. مشينا عنده قلنا له عطانا اسبريسو، قال لك لا لا ما تاخذش اسبريسو، mamma mia خذ كابوتشينو spécialité ديالي. صافي انا نتفكر بالله راه ديالهم الكابوتشينو، حتى هو خديتو كابوتشينو هربان الصراحة، داك الشيء جميل. وصافي اخي ديالي، شو البلاصة الجاية عشير. من ديما كيعجبوني هاد الهنود الحمر الصراحة، كيعجبني داك اللباس ديالهم، داك الريش وكيفاش كيقادوا داك اللعيبات ديالهم. المهم هادو هما الهنود ديال بصح، هادوك الهنود راه ما هنود ما والو. اكثر بلاصة معروفة في ميلان، ناري شحال ديال بنادم، واو واو واو. اكثر حاجة معروفة في ميلان هي هادي، ما كاينش شي واحد جا لميلان وما جاش ليها، سوا بالوراق ولا بلا وراق ضروري تجي لهنايا. البلاصة سميتها ديومو ولا دوومو ولا ما عرفتش كيفاش، كاين بلاصة زوينة الصراحة، ال architecture ديالها الهربه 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 الهربه. المهم هاد البلاصة راه مسبونسوريها السبعاتون، سبحان الله العظيم اللي جا كيدير الاغنية السبعاتون هنا، السبعاتون عنده واحد الربح ديال 30% اللي جا لهنا واستعمل الاغنية ديالو، ما عقلتش عليها، ولكن غالبا ملي غيتلاح هاد الفيديو غنلوحها لكم حتى ندير شي story حرايشه بديك الاغنية. جميل عشيري، جميل كيفاش كنفكر دابا، لقيتني كنفكر في دماغي، لقيت راسي مشيت بزاف ديال البلايص وشفت بزاف ديال البلايص، وكنحس براسي شفت بزاف ديال البلايص، ولكن في نفس الوقت كنحس براسي مازال ما شفتش بزاف ديال البلايص. والله ما عرفتش فهمتوني ولا لا، ولكن المهم فهمتوني فهمتوني فهمتوا التوسع. انت اخي كيوجدوا العيد الكبير ديالهم، الكريسماس، هذا ال Christmas market، باش تشري شي حاجة عندهم كيبيعوا بزاف ديال الحوايج. واحد ال fact الصراحة، اللغة الطاليانيه زوينة، كتسمع في الودن زوينة، I think احسن من ال Spanish بزاف. فاللغه ديالهم كتسمع بزاف، وهو كيهضر كيبدا يغني كتسمع بزاف، كتحس بال positivité فهمتي، mamma mia وزوينه الصراحة، ما عرفتش علاش كنحس مزيان ملي كنسمعها. اشرح لي حاجة وحده، هاد روليكس هادي دابا اللي شفتو، واش كطلع الوقت اللي ما عنديش انا في التليفون؟ الا كنت كتطلع شي وقت واحد اخر مرحبا، الا كنت خايب بحال الساعة ديال بانتين مرحبا، الا كانت اخويا بحال الساعة ديال التليفون وبحال اي كازيو، اي ساعة في العالم، فراه مرحبا بالشكلايطه اخي ديالي بالرجوله. داكشي عندهم زويون، غير هو les marques اللي كاينين هنا داكشي عشيري غالي بزاف وماشي ديالي. ما المهم كنحش براسي كن belongi لهاد البلاصة هادي بصراحه. غنغير اخي من هنا شويه، سخط الصراحه. عرفتي هاد الشركات هادو بحال لوي فيتون، برادا، صراحة ما كيتفهموا، ماشي ما كيتفهموش ليا، ما كيتفهمش ليا بنادم اللي كيشري من عندهم الصراحه. ماشي ما كيتفهمش ليا، كيتفهم ليا، كيشري واحد فهمتيني واحد statut social. ولكن بالنسبة لي واخا نكون زعما لاباس عليا لديك الدرجة ديال لوي فيتون، برادا، انني نشريهم ما يقصحونيش في جيبي، I don't think غنشريهم. الطراب عندهم في ريحه البول بجد، والله بلا فين مشى كيبول تفو. والله حتى المغرب نقى من هذا الشيء، اقسم بالله. يلاه الطرام ديالنا بعدا على الاقل فيه ريحه مزيان، ماشي ريحه مزيان، ما فيهش الريحه. هذا ريحه البول اصاحبي، what the. انا دابا هنا كاين في واحد ال parc سميتو باركو دي سيمبيوني ولا شي حاجه، سيميوني مدرب ديال الاتليتيكو. expectيت يكون احسن ولكن ما جانيش زوين بزاف. دابا هو ترتاح فيه، ماشي ما ترتاحش فيه، ولكن دابا الخريف يعني الشجار كاملين مشى منهم من الربيع، وتا الربيع ما فيهش الربيع اصلا، والكراسه كتمشي فيهم كتشم فيهم ريحه الجانكات، ريحه الشرشار اخي، بنادم فين ما مشى كيشرشر. المهم هذا الفيديو هذا شبعان روايحه، نتوما ما كتشموش، ولكن انايا راه النيف ديالي مات. والتحريشه شنو هي؟ هي انايا فيا الرواح و normalement ما خصنيش نشم وكنشم، وتخيل معايا ما كانش فيها الرواح، ناري الهرب والله كره الدماغ ديالي تصور. اللعيبة ديال الروايح كاينه بزاف في المدن الكبار ديال Europe، ميلان، بودابست، باغي، يعني تقريبا المدن الكبار ضروري تلقى فيهم الجانكات. جان كيشرب يشرب يشرب وينعس في الزنقة ويبول في الزنقة وفهمتيني، وقد التغوط ديالو فين ما مشى كيكعصر. ولكن كنظن المدن الصغار غادي يكونوا نقيين. لاحظت واحد اللعيبة ما عجبتنيش عندهم الصراحه، اللي حنا مثلا عندنا في المغرب فهمتيني تزيرتي تقدر تمشي لشي مول القهوة وداك الشيء وتدخل فهمتيني تقضي الحاجة ديالك في الطواليت ديالو بلا ما تخلص حتى شي حاجة وكتخرج بحالك، كيقول لك ادخل فهمتي عادي. هنايا واش ما عرفتش واش ما كيرضاش ولا شي لعيبة بحال هكا ولا ضروري الا دخل شي بلاصة خصو ي consommer. انا حتى هنايا كندير الصراحة فهمتي، كيبان لي كنتزير فهمتي القضية حرجه، كنمشي اخي نقصد شي restaurant ولا شي حاجة، excuse me فين هي الطواليت، راه هي كندخل فهمتيني كنسرح القوادس وكنخرج. خنز مخلوق ها هو الغراب، غنغني شي اغنية خير الغراب غيقول لك واه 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 تفو تفو على حال الوقع عنده كيداير. خويا الغراب عمرك ترابي، الله يجازيك بخير. شبيبة واحد ختنا كتدير موسيقى هنا، كدير بيانو، dommage ما عندي حتى شي درهم نعطي زعما شي اورو نعطي عليها، ولكن ختنا زعما she's good، هو ال source de revenus ديالها، ما كرهناش نعاونوها ولكن للاسف ما عندي حتى شي حاجة. دابا الدراري والبنات شي نهار لا شي واحد داز لميلان ولا كيسكن في ميلان ولقى هاد الساطا هادي يتعاون معاها فهمتيني، ويقول هادي ديال ايوب، حقاش بغيت نعطيها الصراحة ولكن ما عنديش. صراحة ملي شفت هاد اللعيبة في الأول قلت واقيلا عندها شي علاقة بفرنسا فهمتيني، حيت بان لي بحال داك l'Arc de Triomphe اللي كاين في فرنسا اللي كاين في باغي، حيت مسمينو l'Arc والله تنسيت عليه، ولكن واقيلا Arc of Peace، واقيلا هذاك اللي في فرنسا ديال الانتصار وهذا ديال السلام، شي باغي ينتصر شي باغي السلام، والسلام للدولة اللي كنرمزوا ليها بدلاح. نمشيو للبلاصة الجاية. هاد الله الصراحة كنشوفو ما في الأفلام فهمتيني، الفايكينغز. هاد الهبطة هادي عاد تفكرت ديالها، هاد القاعدة ديالهم ملي كانوا كيدابزو كان ما يمكنش يبني مثلا قصر بحال هكا، لأنه يقدروا يريبوا هاد الحيط هذا ويقدروا يبوشيوه من أي بلاصة فهمت. donc شنو داروا؟ داروا هاد الحفرة هنايا، يعني البلاصة الوحيدة اللي يقدر يبوشيهم العدو هي ديك البلاصه، هي ال entrance ملي دخلنا دابا، باش العسكر ديال هاد البلاصة ولا دوك الناس اللي كانوا كيدابزوا في ديك الوقيته ما غيفوكسيوش كاع على هاد البلايص هادو، غيفوكسيو على ال entrance. كاين شي اربعة ديال الدخلات هنايا، غيفوكسيو على اربعة ديال الدخلات وصافي. هادشي واش بصح ولا ماشي بصح الله اعلم. في واحد العطش من يمة الاستعمار، ما عرفتش حتى واش صالح للشرب داك الماء ولا لا، ولكن اللي عارفو انه ما يضرنيش لانني شبعان، فهمتيني، خانزو بنين معقودة، فهمتيني، مزيته ناعسه يومين عند مول المعقوده، عندنا واحد المناعة antivirus. جد رائعة واخا 16 اورو، فهمتيني، تلقاع، ولكن انا ماشي مشكل، الحلاوة داكشي يستاهل هادشي. الناس هادو ما كيحترموش كاع stop، فهمتيني، واخا يكون شاعل الضو الاحمر بنادم يقدر يحرق الضو بالطوموبيل بالموطور. كذلك المشاة، ماشي المشاة كيتسمى les piétons، هما ما كيحترموش داك الضو ديالهم. غير بنادم الضو الخضر شاعل، فهمتيني، يدرم عادي، تزقلو طوموبيل داكشي ديال الله. انا راه عامر بالسكان ديال شمال افريقيا، donc ما عرفناش شكون اللي انفلونسا الاخر، واش ديالنا اللي انفلونساوهم ولا هما اللي انفلونساونا. هذه question نقدر نديرها بنادم في شي research. المهم حنايا كنحاولوا نغبريزونطيو الدولة ديالنا ال maximum possible، نوقفوا في stop، نتعاملوا مع بنادم مزيان، يقولنا where are you from، نقولوا له Maroc، كيديرنا بحالها، فهمتيني، زعما راه دوزت شي وحدين خايبين سبحان الله. واحد اللعيبة ديما كنفيسيها، من ديما فهمتيني كنبغي نقولها وكنسى وبغي نقولها لاي واحد، فهمتيني، عندك شي فكرة وانت عاجبك ديك الفكرة، بزاف ديال بنادم في l'entourage ديالك ما عاجباهش، وانت تايق بلي ديك الفكرة غتوصلك لشي بلاصة مزيانه، فهمتيني، واخا تعرفها ما توصلكش، انت باغي دير ديك الحاجة، غتشد دوك الناس كاملين وغتعطيهم هاد اللعيب. جاني الجوع ومازال ما تغديتش، ما يمكنش الجوع ديالك بشي حاجة، فهمتيني، اللي موالف انت كتاكلها، ضروري خصك تاكل شي لعيبة traditionnelle ولا شي plat اللي عندهم معروف. وكما تعرفوني يا اصدقائي وصديقاتي، طاليان معروفة ببيتزا، donc غنمشيو نقصيو بيتزا ديال بصح، ماشي ديال بلعاني، ماشي ديال داك فهمتيني الفران اللي في حومتكم كيدير ديك البيتزا عامرة بالعجينه وفرماج، فهمتيني، ارخص فرماج في العالم. حنا نمشيو عند موالين البيتزا ناكلو البيتزا ديال بصح ونشوفو كيفاش دايرة. Yeah, you can check my channel right now. Yeah. It's A. You have slow internet. Slow internet. Yes. Yeah. Ah, this. Yeah, it's this one. You want to subscribe to my channel? Yes, bro. Yes, thank you, thank you. He just subscribed to my channel. Say something to my friend. Speak Italian. Italia bella, molto bella Italia. Milano, very good. Thank you so much, my Bye, bro. friend. Take Bye. care of yourself. يا أخي صفيف هو الصراحة. Thank you. بسم الله. هاربة والله شي هاربة والله. عرفتي ديك la pâte ديالها ما غليظة ما رقيقة، المهم perfect، بنينة بالحرام، فيها واحد الحموضة بحال دايرين فيها الخل مع في الحامض، المهم بنينة بالحرام. احسن من الاولى. La pâte ديال الاولى كانت واحد شوية غليظه، هذه شوية رقيقه، فهمتيني، مزيانه كتبان طاليانيه. غير هذه الصراحة الله اللي ما عجبنيش فيها هو انها مالحة بزاف. ما عرفتش شنو هي الملوحه اللي زعما رداتها مالحة بزاف، واش ديال الفرماج ولا هما اللي زادوا الملحه، but جاتني مالحة بزاف. وهذه اللي خديت سميتو شي بيتزا نابولي ولا نابوليتانا ولا شي حاجة بحال هكا، فيها ريحه الحوت. ما عجبتنيش ريحه الحوت، ريحه السردين، فيها بيتزا بريحه السردين. ما يمكنش هاد ستاربكس واعر بزاف. ها انت اي حاجة دير تقريبا بحال شي مصنع وفيه بزاف ديال الحوايج، تشري قهوة، تشري فهمتيني قهوة ما مطحوناش، تشري les produits ديالهم، كيبيعوا حتى تريكوات، والبلاصه كاملة فيها ريحه القهوة وريحه زوينة بزاف. كنت ما كرهتش نجلس ن consommer هنايا، ولكن عندي واحد السبب فهمتيني فوق مهم انني ما نجيش ناخذ هنايا، اللي هو راك عارف اخي الدعم ديالهم ديك الدولة اللي فيها الزرق والبيض. انا كندعم الحرية الدولة اللي كتشبه الدلاحه واللي كنرمزوا لها بالدلاحه، الحرية ليها. Donc ما غناخذ حتى شي حاجة وغنمشي بحالاتي ساهله ماهله. دري واش عرفتو فين انايا؟ واش عرفتو فين انايا دابا؟ راه ما يمكنش، والله ما يمكن، راه حدا التاريخ دابا. المهم هاد اللعيبة غتعجب غير الناس اللي مانتريسين بكره. انا حدا سان سيرو. سان سيرو واش غادي نقول لك اخي؟ اش منك يا AC ميلان، اش منك يا انتر ميلان، اش منك يا بيرلو، اش منك يا زلاتان، اش منك يا ايطو، اش منك يا كريسبو، اش منك اخي يا فهمتيني يا بوفون، اش منك يا نيستا، اش منك يا مالديني. غنبدا فهمتيني غنجبدوا الليستة ما كتسالاش. دري terrain ديال l'AC ميلان ديال الانتر ميلان، الهربه سان سيرو. عرفتي راه ما يمكنش، والله ما يمكن. Dommage الصراحة ما كاين لا ماتش لا حتى شي حاجة دابا. كان البارح ما كانت عندي لا ticket لا حتى شي حاجة. Terrain من التيرانات الدراري اللي ما يمكنش، اللي ما كرهتش شي نهار ندخل ليهم. سان سيرو عرفتو اول مرة في بروسيس كيقول كاينه terrain بغيتي تعزل سان سيرو حشم مهيب، لعبوا فيه ماتشات الهربه. ما يمكنش، ما يمكنش. ولكن ضروري واحد النهار غادي نرجع لهنايا ونتفرج في l'AC ميلان bien sûr. ماشي fan ديال الانتر ميلان زوينة وكما عجبنيش الحال حقاش خسرت البارسا العام اللي داز، donc غنجي نتفرج في l'AC ميلان. يا سلام الراحة النفسية. انت اخي يا بابا نويل طايق الموطور. الدراري كاملين اللي كيسوقوا الماطر من الصباح كلهم لابسين الحوايج ديال بابا نويل. البلاصة اللي انا فيها سميتها تشاينا تاون، او باللغة العربية مدينة الشينوا. فيها بزاف ديال الشناوه كما كتشوفوا في هذا الفيديو هادي، فيها les produits ديالهم، فيها الماكلة ديالهم، فيها كلشي ديالهم literally الشينوا هنا. والصراحة ما تفهمتش ليا كاين هاد اللعيبة حتى في ميريكان، ما عرفتش ياك اختي حنا كنفلوغي ما تبقاش لينا مجبدات العينين. اش كنت كنقول لكم؟ قلت لكم ما كتفهمش ليا هاد اللعيبة علاش كيمشيو من الدولة ديالهم لشي دولة واحدة اخرى وكيكريو مدينة ديالهم خاصة بهم. واش هاربين من ال système ديالهم؟ واش ما فهمتش الصراحة، ما عمري قلبت عليها. راه ما دايريناش غير في الطاليان وميريكان، راه كاين دايرينها في بزاف ديال البلايص واحد اخرين. ها انت كاع المحلات ديال الشناو. ها انت القنيت الجاي اللي غنمشيو ليه هو واحد القنيت غنمشيو نقصاو فيه تيراميسو، معروفين الطاليانيين I guess هما اللي كرياوه، وغنمشيو ندوقوا الحقيقة ديالهم. لقيت واحد خونا مريفيوي مزيان، donc غالبا كيصاوب شي لعيبة زوينة، نمشيو نشوفوا اللعيبات ديالو كيفاش دايرين. المهم هاد القنيت اللي كنت فيه عاد دابا واحد القنيت كتخلص 14 اورو، كيعطيك شي حاجة تشربها، شي حاجة حلال bien sûr خصني ناخذ انايا. Plus كيكون عندهم بزاف ديال الماكلة كيف ما كتشوفوا هنايا، كتاخذ شنو ما بغيتي، كاين حوايج زعما دجاج، كاين بطاطا، كاين فهمتيني اي حاجة عجباتك، فرماج اللي حبيتي. يمكن لك تاكل شحال ما بغيتي، فهمتيني؟ تقدر تجي عندهم مع 6 العشيه وهما راه كيسدوا داكشي مع 10، تبقى تاكل تاكل تاكل، تحرب ليهم، فهمتي؟ تخرج منهم ديك 14 الاورو اللي غتعطي لهم. Plan زوين عندهم الصراحه، غير هما تما مساخيط الدماغ و I understand، لحقاش ما يمكنلوش يحط لك اخي شي حاجة اللي ما كتقهمش، ضروري يعطيك شي حاجه، فهمتي؟ شي فرماج كيقهم، شي بطاطا كتقهم، فهمتي؟ باش انت تشبع بالزربه، باش هو يربح معاك شي شويه. Sinon الا حط لك شي حاجة ما كتشبع بها ما حتى شي حاجه، فراك اخويا غتدخل ليه الخساره، راه ما يمكنش. هو دابا بقى لينا غير نمشيو لل dorm فين حنا ناعسين. هاد ال dorm غنوريه لكم دابا. تحريش عندهم هاد ال plan ديال الطوموبيله والترامواي كيدوزو في نفس الطريق. حنا خي مازالين داويين فيه. قلت لكم داكشي اللي قلت لكم ديال الترام والطوموبيلات، ها هو خي الترام الطوموبيلات بيكالا، فهمتيني؟ طراوشينات اللي حبيت. كاين شبوله هنا كاين. المهم هنا هادو واحد ال lockers، فهمتيني؟ عندك شي حاجة غالية بحال الكاميرا كنحطها هنا، انا رقم واحد كنحطها هنايا وكنسد بالساروت باش بلا ما يهجم عليا شي ولد سلا، فهمتيني؟ يهجم عليا ولد سلا وانا ولد سلا غنولد سلاوي الحمار تاعو. واحد كينعس هنا، واحد هنا، واحد هنا، واحد هنا، واحد هنا، واحد هنا، انا غنعس هنا. كاين rooms واحد اخرين فين يمكن لك تنعس بوحدك، خصك تخلص. انا جاي عندي budget صغير، خلصت فيها شي 15 16 الاورو بحال هكاك الليله، وانا عندي 3 ايام هنا. قول 15 15 30 و 15 هي 45. واه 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 واه. Anyway الشباب والشابات، اللي عجبكم هادشي ما تنساش j'aime، subscribe، فهمتيني؟ Support هادشي باش نديرو هادشي كثر. انا راه شي مكربح فيه التوزه كنديرو غير بحب. والسلام عليكم ورحمة الله. Anyway j'aime، subscribe، commentaire، جرس، ونشوفكم فيديو جاي ان شاء الله. ما عرفتش امتى يكون، ولكن راه يكون فيديو جاي وفيديو واحد اخر ان شاء الله. تهلا.